فوز القجع فاجأ كل شيء بهذا القرار على محمد وهبي والطاقم الركراكي. فاجأ فوز القجع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم الشارع الكروي بقرار جديد يهم مستقبل الطاقم التقني للمنتخب المغربي، بعدما ترددت بقوة أخبار عن اقتراب المدرب الوطني محمد وهبي من الانضمام إلى الجهاز الفني الذي يقوده وليد ركراكي خلال المرحلة المقبلة. ووفق ما تداولته مصادر مطلعة فإن هذا التوجه يأتي في إطار رؤية شاملة تسعى الجامعة من خلالها إلى إعادة هيكلة الطاقم التقنية وتعزيزه بكفاءات مغربية ركمت تجربة مهمة في مجال التدريب والتكوين استعدادا للاستحقاقات الكبرى التي تنتظر أسود الأطلس، وعلى رأسها تصفيات كأس العالم 2026. ويعد محمد وهبي من الأسماء التي تحظى بتقدير كبير داخل الأوساط الكروية بالنظر إلى عمله الهادئ ومساره المتدرج، إضافة إلى معرفته الدقيقة باللاعب المغربي ومتطلبات العمل داخل المنتخبات الوطنية. هذا المعطى يجعله يدخل دائرة الترشيحات بقوة، فدل بحث الجامعة عن التوازن بين الخبرة والاستمرارية. وفي حالة تأكد هذا القرار فإن انضمام وهبي سيعتبر رسالة واضحة من فوز القجع تؤكد ثقته في الكفاءات الوطنية ورغبته في ضخ دماء جديدة داخل الطاقم الركراكي بهدف الرفع من جودة العمل التقنية وتعزيز الانسجام وبناء منتخب قوي قادر على مواصلة المنافسة قاريا وعالميا.